سلام سلام البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس وبخير وعلى خير. صباح النور، صباح السرور، صباح البدايات الجميلة. نهاركم مشرق، نهاركم زين ان شاء الله البنات. نبداو دايما مع النباتات، تمسحيهم، تهضري معاهم، تسقيهم. صدقوني النبتة تفرح كي تتعاملي معها بهذا الشكل، مادامها كائن حي هي راح تتفاعل معاك. انت كائن حي وهي كائن حي راح تتفاعل معاك. شوفوا السمش هنا الله يبارك، مع الصباح قلت ندير فيها قهوة. البنات راني مانيش قهوة جاية بزاف، سما كي ندير نحط قهوة هكا مع الصباح تحلي عينيك، وحتى ما نشربش، ما تعوديش جسمك انه بالقهوة والله ما ينشطش. انا طيلة حياتي ما نشربهاش، مؤخرا فقط عد ساعة ساعة كي تنفعلي ندير قهوة، ونحب نحطها دائما معكم في الفيديوهات. اليوم درت الكاس هذا باش هاني نشرب، نحاول نشرب باش نوصلكم لشكل القلب ان شاء الله، قلب الحب وقلب الهناء وقلب الاطمئنان اللي رانا فقدناه في عده اشياء. هاني هنا كي نقص منه يبان شكل القلب. هذو الكؤوس normalement راهم كاينين، يعني كي خرجوا tendance واحد الوقت. ال double تاعو هو حبيت نحطها هنا في السمش باش تشوفوها مليح. قهوة مدوزيه بالرغوه ما شاء الله. اليوم درنا روتين vlog هكذا خفيف وان شاء الله يعجبكم. كاينه وحده قالت لي كيفاش lave-vaisselle تعتمدوا عليها وتغسل لكم المواعين وتخرجهم. دوك نوري لك حبيبتي les produits اللي راني نستعملهم، وكيفاش واش هو ال réglage اللي راني ندير فيه باش يخرجوا لك المواعين كيما تحبي وتشتي واحد اللمعان. صدقوني غير بالك تغسليهم بيديك ما يخرجوش هكا، parce que هما علاش في lave-vaisselle هي بال vapeur وبالماء سخون لدرجة كبيرة بزاف يخرجوا معقمين اصلا، ماشي غير مغسولين برك، يعني منهم للاستعمال. انا ساعات ما نحيهمش منها ونستعملوا هما فيها. وحطيت قداش اكسسوار باش تشوفي باللي ما تهزش غير الطباسه والكيسان والمغارف الفراش تاعهم عندهم بلاصتهم. هنا ديري les casseroles تاعك ولا la cocotte، عندك برمه، عندك كسكاس، حوايج الكبار هنايا ديريهم. ومقله ثاني لا قليتي تخرجهم هايلين. واش هنا كاين الحوايج هذيك المستعصيه تغسليها بيدك، ولا حوايج تاع بلاستيك ما تدخليش فيها كلش. ولا ها هنايا درت تاع ال cafetière كنت نشرب في قهوة ثاني تغسليها، ثم les accessoires صغار ثاني يدخلوا. هنا عندي orage، هذا هو اللي نستعملو، ما نديرش les capsules. Les capsules عندهم واحد ال défaut هكذا، كاش نهار نزيدو نديرو vlog ونحكي لكم، puisque من كثرة استعمالهم ممكن جدا انه كي صرا لها blocage، ولا puisque صرات لي خطره في ال machine à laver ماشي في lave-vaisselle. وعندي orage ثاني نفس la marque، هي باش هذاك ال produit هذاك ال liquide الابيض باش يخرجوا لهم يبريو، تعطيهم اللمعان هذاك. ها هو ال réglage هنا تاعي عليها، ندير تيربو باش تغصب وتغسلهم مليح، وندير السينيه هذا باش يهبط لك، ما تغسليهمش في مده ساعة ولا ساعتين، تحكم لك الماعن ما تلقايش باش ساعة من ساعات، ممكن جدا تحتاجيهم. ولا ها هنا غير 59 دقيقة وندير démarrage، يخرجوا يهبلوا، ما عندهم واحد اللمعان. ها الكاس كيفاش هزيت حاجة من ال transparent تخرج لك هايلة. روتين تاع الرغاوي وال ménage اللي راكم كل يوم فيه، سواء كي تقري ولا طبيبه ولا اي مجال راكي فيه، هذا ما هذا الجزء لازم في الدار، يعني ولو عندك femme de ménage ولو عندك la nourrice، هذا لازم تفوتي عليه انت يوميا يوميا. هنا راني ما حبيتش نسرع البنات، راني في salle de bain، عجبتني الحية هذه تاع نجبد في الرغا هكذا بعقلي. راني ما حتى وراكي تخدمي في الشغل ما تستريسيش روحك، اخدميه بالعقل واستمتعي باللحظات تاع الشغل. وحده قالت لي هاني روحت من الخدمة جيت طول الشقة حبيبتي، قلت لها بدلي الكلمة، علاش شقه؟ استمتعي هاكي، لعبي بالرغا، لعبي مع الماء، سميها استمتاع. كي تنظفي في دارك غير شتو ديك الراحة نشوفوها، الراحة النفسية بعد ما تسيقي الدار، بعد ما تنظفيها، بعد ما ديري ال ménage، سواء درتو لك femme de ménage ولا درتيه نتيا، تحسي بواحد الراحة واحد الهدوء، دارك تولي جنة. قلت لها بدلي الكلمة، ما ديريش كلمة شقا. علاش شقا يا اختي؟ علاش؟ بالعكس انا روحت لداري نقعد نستراح، نحس بالدقائق هذوك اللي ريحت فيهم، نتنفس bien، ال souffle تجيبيه bien، ومن بعد تنوضي تخدمي خدمتك، puisque راح ننظف داري، راح نقعد فيها نظيفة باش تحسي. عودي نفسك انك ديري هذو الاشياء باش تحسي بالسعادة وتحسي بالاستمتاع. كل شيء تستمتعي به، حتى ولو تنظيف البيت ولو ترتيبه، ولو ساعات تكوني عيانه خليه ما ترتبيهش يا اختي. ساعات نكون عندي النفحه وعندي المتعة، ديريها لنفسك، ما يديرها لك حتى واحد، ومستني حتى واحد يمتعك ولا يسعدك ولا. هذه هما اللحظات اللي يديروا سعادة والمتعة في البيت. نظفنا كلش. الان انا نحب نشف، تنشفي كلش ترجعي لبلاصتو وتحسي بهذيك الراحة والاستمتاع ولا اروع. بعد تروحي للارضيه، انا يعجبني الباركي هذا كي تغسليه يحمر لك وجهك، يعني كي تنظفيه وتسيقيه يولي بري ونظيف وهادئ. لون الحطب يمد واحد الهدوء وواحد المتعة. خلصنا ال ménage لهنا، نديكم نديرو روتين يومي. راح ندير هنايا ضربت لهم فيها شخشوخه في البرد، الثلج راهو يصب، دوك نوريكم بعض اللقطات. درنا شخشوخه لهنا البنات، وراح نعطيكم طريقتي. يعني مانيش موالفه ندير هذو les vlogs، بصح عجبوكم المرة اللي فاتت بزاف بزاف، وكانت تعليقات ولا اروع، اثلجت قلبي يعني جبكم كل شيء الحمد لله. دوك نقلي البصله تاعي بشوية زيت الزيتون مع الزبدة، زبدة مارغرين، شوية دهون، راهي مفيدة ماهيش كيما تعلمناها مضرة للصحة، قليل منها راهو مفيد ويحتاج الجسم نسبة من الدسم ولا الدهون المفيدة. عندي شوية هنايا طرف اللحم، طرف دجاج، ديري وش عندك في الدار وقد أفراد العائلة تاعك. نقليها هنا bien، هي أكثر حاجة تخلي الشخشوخة تاعك ولا أي حاجة شربة أي حاجة درتيها هي التقلية. دوكا راني نقلي فيها بالعقل، وراني نزيد في les épices الملح، فلفل الاكحل لازم. دوكا نزيدو هنا معكم، نزيد كل les épices نذكرهم. كزبر، احنا لازم في الشرق هذا الكزبر. تحبي تزيدي توابل الدجاج ولا توابل اللحم، انا عندي تاع مغنيه كومونديتهم ولا اروع. فلفل الاكحل fraîche لهنا، اني ما نديرش هذاك البودر ومخبيينه، surtout الفلفل الاكحل يفسد هذاك البودر وتخبيه عده يعني شهور ما عنده حتى معنى، وممكن جدا راهم من الداخل مسوس وانتي ما على بالكش. سما fraîche كيما هكذا وآلة كيما هذه تهزيه حب وترحيه في اللحظة هايل. الفلفل الاحمر هذا مخدوم في البيت ولا اروع. انا ما نديرش طماطم conservée، ما نديرهاش puisque راهي هي اللي مهيئة انها تنشط الخلايا السرطانية في الجسم. كلشي راهو صحي لهنا، راني ندير في ال vlog بصح نقرا ثاني سما كلشي فيه نصائح ومفيد. الحمص تاعك انا نخدمو ونخليه معقم، يعني 2 jours هو ليلتين هو في الماء يتنفخ bien ونخبيه، سما كي تحطيه هنا يطيب بماء معاك. قرن الفلفل هذا ماشي من هذيك الرائحة والحرارة قليله هكذا، اللي عندها الاولاد ما يحبوش الحرارة. والطماطم، الطماطم هنايا حب، هاي حب نرحيها ماء ونزيدها لهنا، وما نزيدش الطماطم conservée تجي حمراء وخاثره. ها ما شاء الله حليت عليها لهنا كوكوطه هذه تاع clic clac ثم ثم يطيب كلش زبدة معاك. شخشوخه هذه البنات ولا غير طيبتها sur place، اي تاع المسيله تجي شوية خشينا، ما تقولوليش فرمسه تاعنا تجي رقيقه، على بالي كاين عده انواع تاع شخشوخه. هنا هذيك تاع يعني اللي تجي شوية خشينه وتجي بنينه تهبل. شوفوا هنا راني زدت درت حبه بطاطا صغيرة parce que هزيتها على بساكره، عشت معاهم وقت الله يبارك. تحية الناس بسكره، خليوا لي تعليقاتكم هنا اللي راكم تفرجوا فيا. ما شاء الله عليهم. هزيت عليهم l'astuce هذه في كل نوع تاع شخشوخه، عندهم 13 نوع الله يبارك تاع شخشوخه، شخشوخه المرمز، بزاف حوايج عندهم، شخشوخه البيضاء، الشخشوخه اللي تجيب la sauce الحمراء، الحسوه. هيا بنات بسكرة علقوا لي لهنا، زيدوا ذكروا لي اسماء تاع الشخشوخه وتاع انواع الشخشوخه الله يبارك، يعني محترفين في هذا الشيء. يديروا حبه بطاطا يقسموها تخثر لكم الاخرى وتمد واحد البنه ولا اروع، بلا مش كيما اللي ما ديريش فيها حبه بطاطا. تحبي تاكليها حمريها مع الدجاج تاعك وحطيها، تحبي ما تاكليهاش ما تسربيهاش برك. قليت شوية فلفل، درت حبه بيض، حطينا كان الرمان لهنا ما عجبنيش شوية ماهوش احمر، زدت له راني درت هنا الزبدة طبيعية كي تجي حتقدميها زبدة طبيعية والوسمو والفلفل شوية بصله. زدت هنا دبس الرمان، او دبس الرمان حلو وزيد يعطي له يلونه شوية، فهمتوا؟ حطيتهم مع مع الشخشوخه. ما قدمتش يعني طاولة ولا وريت لكم des astuces هكذا خفاف. هانا كملنا لهنا ونروحوا نوريكم راهي بال vapeur تاع الشخشوخه ما شاء الله. ونروح نوري لكم لقطات من الثلج من الطاقة. شوفوا روعه ولا اروع، يمد واحد البهجة واحد السرور. كنت حطيت لكم في الفيسبوك قلت لكم علاش تحسوا بالسرور كي تشوفوا الثلج، علاش تفرحوا، حتى الكبار يفرحوا به لانه رمز للوفره. شوفوا الله يبارك. هذاك النهار بني قال لي تخيلي، وانا قلت له ثانية تخيل هذو 200 200 200 الف 200 الف 200 الف هذو قطرات الثلج. والله غير تشعروا بالوفره وتفرحوا وتسعدوا. سبحان الله، هو صح باللي ربي سبحانه وكأنه يقول لك وكلش كاين بوفره، كلش، المطر، الثلج. اصلا الامة الاسلامية يسميوها امه المطر، كانت فيهم الخير والترابط والتضامن. يعني ما تقولوش الا هنا ثقبته، parce que هذه راني درتها في اللحظة ما خليتهاش même pas ريحت، بصح راحت وتكلت في لحظات، جات بنينه بنينه عسل يا البنات. مانيش نشكر في روحي والله جات بنينه. شوفوا طيبتها في نفس اللحظة، البرد، شوفوا كي يعود البرد كل شيء يتكل. الحمد لله. هنا في الليل كملنا نهار تاعنا، وريت لكم الصابلي اللي درتو، هو نفسه اللي درتو في العيد. حطيت لكم طاولة وقلت لكم وعدت باللي نحط لكم الوصفات جميعا. هنا كل وحده صابلي الناس كل تعرف ديرو، بصح كل وحده تزيد l'astuce تاعها. راحت لي الهضرة، جبتو مور بعضها. المهم معذرة البنات، خلي الفيديو كيما راه باخطائه. المهم كل وحده تزيد l'astuce تاعها هنايا، وتجي كل صابلي مختلف ال goût على تاع وحده، يختلف على وحده، puisque كل وحده تزيد مقاديرها والروح تاعها واللمسه تاعها الخاصة. هنا la pâte زدت لها la pâte تاع ال pistache، و même ثاني في la crème زدت في la pâte، وزدت كاين كمية، زدت لها كمية من الصابلي، زدت لها la crème pistache جات في ال vert وما زدت لها حتى لون. ها هي la marque وريتها لكم. وكاينين هذيك اللي في بلارات تاع الزجاج ثاني مليحة، بصح هذه هي الطبيعية بنينه بزاف، وفيها شوية قطايف من الداخل، تجيك شغل croustillant هكذا شوية تتقرمش من الداخل مع الطراوه تاع la crème، يجي ولا اروع. كمية زدت لها هنا نحكي دوك نحط لكم المقادير كاملة هنايا مكتوبة باش نحكيو البنات، puisque المرة اللي فاتت ما حطيتش الصوت كليتوني. حطي صوتك خير، حطي صوتك خير. هاني اليوم تشبعوا بيا، اليوم درنا ال vlog شوية طويل من صباح حتى لليل ونحكيو البنات. قلت لكم كمية درتها بال vert pistache لداخل la pâte تاعها، وكمية خليتها كيما راهي، ودرت لهم كامل الشوكولا هكذا بالحليب وزينتهم شوية. وكمية الاخرى اللي درتها الدخلاني تاعها ابيض، البراني تاعها يكون بال vert pistache، يعني شوكولا بيضاء، وزدت لها la couleur تاع الشوكولا تاع الخاص بالشوكولا هو vert pistache، باش يخرجوا لي الحبات هنا vert pistache، ومن الداخل تلقاهم بيض، وهذو اللي بالشوكولا من الداخل تلقاهم vert pistache. وزينتهم في الحاشية، درت شوكولا ودرت هنا ال pistache مرحي معايا، pistache طبيعي، واللي ما عندهاش دير faux pistache هكا الكاوكاو ملون. هنا راهو pistache البنات، puisque كي تعود عند مناسبة والله نشري كلشي fraîche باش تجي الوصفة بحذافيرها، حاجة ما هي مزيفة. قسمت معاكم هنا حبه، وهاني قدمت الصابلي تاعي. جربوا كمية دوكا في الدفء في الشتاء، يحبوا الولاد رائحة المخبوزات ورائحة الحلويات في البيت، يروحوا بردانين ياكلوا حاجة حلوة، ياكلوا مخبوزات يعني بالصحة والهنا. جربوا حبيبات قلال باك صابلي راهو يمشي عند الناس الكل وما يكلف، شوية باي شوية زبدة وانت دايرة حبات. هنا وصلنا لنهاية الفيديو، انتظروا في فيديو vlog قادم باذن الله، واعطيني رايكم est-ce que هذو فيديوهات عجبوكم نكملوهم ولا نكملوا الطريقة القديمة. نخليكم البنات، سلام ونور على قلوبكم، سلام.